زي ما انتم شايفين كده الضباب بيعم على المدينة، كأننا في مدينة الرعب. الجو ساقع جدا ودرجة الحرارة ماينس مش عارف كام، بس يعني اللي هو ايه، مش تلج، التلج مش نازل على الارض، بس في طبقة كده تلج على كل حاجة. يعني على العربية تلاقي طبقة تلج، على النباتات تلاقي طبقة تلج، يعني في طبقة كده صغننة مخليها الدنيا ساقعة. وهي دي اكتر وقت اصلا بتبقى الدنيا فيه برد، لما السنو بينزل والدنيا بتبقى مليانة تلج، ساعتها الجو ما بيبقاش ساقع قوي. لكن في الوقت ده اللي هو بيبقى ما بين التلج واللي مش تلج، يبقى اكتر وقت الدنيا فيه ساقعة. المهم، انتوا عاملين ايه؟ وحشني والله، ونفسي جدا اكون بنزل 3-4 مرات في الاسبوع، بس ده للاسف دلوقتي مش هينفع. خلينا ملتزمين بيوم واحد في الاسبوع، وهو يوم الجمعة. في سؤال بيتسأل في الكومنتس، ويعني بيتسأل كتير، اللي هو عن ديكور البيت بتاعكم، الديكور بتاعه عبارة عن ايه؟ مين اللي عامل الديكور ده؟ الحاجات دي معمولة ازاي؟ ممكن تكلمنا شوية عن الحتة دي، عن الحتة دي. فانا الصراحة كنت دايما بحاول اتجنب الحتة دي، لان انا ماليش اي علاقة بالموضوع ده. بس النهاردة هحاول اخدكم في جولة في البيت، واوريكم كل حاجة في البيت اتعملت ازاي، والطريقة ورا الموضوع ده كله. فمبدئيا محتاج اخلص مشوارين الاول، وبعد كده نرجع البيت نغطي هذه الجولة الجميلة. اول مشوار عندنا النهاردة هو المحل ده، بي سي وورلد. بيصلحوا كمبيوترات وبيبيعوا كمبيوترات وكل الحاجات اللي علاقة بالالكترونيكس، كاميرات، درونز، كل حاجة. كنا امبارح جبنا اللابتوب بتاع مراتي هنا عشان باظ، المفروض ان هم كانوا يصلحوه. اتصلوا بيها امبارح قالوا لها اللابتوب قديم بقاله 7 سنين، فمش هينفع ان هم يصلحوه، فتعالوا خدوه. فجينا ناخده. مش عارف والله، يعني شركات بتتدلع، يقول لك اللابتوب قديم مش هنصلحه. طيب، حاجه مهمه نسيت اقول لكم عليها، ان اللابتوب بتاعها مرضوش يصلحوه عشان شركه ابل ما بتصلحش اي حاجه قديمه عن 5 سنين. يعني لو انت معاك لابتوب قديم 5 سنين مرضوش يصلحوه، فعشان كده ما حدش يشتري ابل. انا ما بحبش ابل الصراحه يعني. تاني حاجه محتاجين نعملها النهارده، كنا محتاجين نطبع بوستر. فجينا هنا في محل في سيتي سنتر، بتبعت له الديزاين اللي انت عايز تطبعه، هم بيطبعوه وبتيجي تستلمه. ففي حاجه طبعناها المفروض ان احنا نستلمها دلوقتي، اوريها لكم لما نرجع البيت. اول ما تخش من باب البيت بتلاقي المكتب بتاعي على الشمال. في الاساس المكتب ده اصلا ما كانش بتاعي، ده كان بتاع ايان، كانت غرفه ايان. بس اول ما نقلنا هنا كان طبعا لسه ايان صغير شويه، فكانت الحياه حلوه بالنسبه له. بس بعد كده بقت الاوضه دي بالنسبه له صغيره جدا ان هو يعيش فيها يعني. طبعا زي ما انتم شايفين الدنيا هنا متكركبه، لان ده العادي بتاعي للاسف يعني. بحاول طبعا انا يعني ارتب المكتب كل فتره، بس يعني بيقعد له اسبوع او اسبوعين وبعد كده بيرجع تاني. فيمكن المكتب بتاعي المكان الوحيد في البيت اللي تلاقيه ممكن مش مترتب. الارضيه دي لو تفتكروا ساعه الحريقه في الفلوج رقم 100 ما كانتش كده. كانت اتحرقت السجاده القديمه وقعدت فتره من غير ارضيه. ولكن الفتره اللي احنا سافرنا فيها مصر ومراتي رجعت قبلنا باسبوع، هي رجعت الصراحه وعملت احلى واجب معايا. جابت الارضيه دي اللي هي حاجه زي السجاد، واخدت المقاسات وظبطت الدنيا، وهي اللي حطت الارضيه دي. والدواليب دي انتوا لو فاكرينها كنت انا جايبها من ايكيا وعملتها وحطيتها هنا. نفس الكلام مع الدولاب ده. والبوستر ده برضه نفس الكلام، مراتي طبعته اونلاين، وبعد كده اخدته في محل زي اللي احنا رحنا النهارده ده، وطبعت الطباعه، وبعد كده اشترت فريم وحطت الطبعه في الفريم، وفي الاخر يطلع الشكل النهائي زي ده كده. يعني ده مثلا الفريم ده، دي صوره للمعالم اللي موجوده في مصر. هي اشترت الصوره من على النت، في مواقع بتبيع كوبي رايتس، يعني حقوق الملكيه بتاعت الصوره دي، فانت تقدر تشتريها وبعد كده تطبعها بقى، تحطها على تي شيرت، تطبعها على فريم زي ده، او تطبعها على كوبايات او ايا كان يعني انت عايز تطبعها عليه. فيبقى ليك الحريه الكامله ان انت تطبعها على اي حاجه. الليفينج روم او الاوضه اللي احنا بنقضي فيها اغلبيه الوقت طول اليوم، هي حاجه كلها سيمبل زي بقيه البيت كله.
تلاقي حاجات بسيطة جدا موجودة في اماكن معينة، ولكن في الاخر بتديك شكل حلو. يمكن الستايل في البيت عندنا مختلف شوية عن الستايل العربي، اللي هو بتلاقي البيت مثلا مليان حاجات كتير، بتلاقي النيش مليان اطباق ومش عارف ايه، وده يعني بتحس ان انت الناس بتبقى عايزة تملى كل مكان فاضي في البيت. احنا بالعكس بتلاقي الدنيا بسيطة، كام حاجة في كام حتة وخلاص، على كده بتدي شكل عام كويس للبيت. خليني اقول ان انا احب دايما ادي كل واحد حقه. 90% من ستايل البيت والديكور، ده ممكن نقول 100%، من دماغ مراتي، وهي اللي بتعمل كل حاجة ليها علاقة بالديكور في البيت. انا كل اللي انا ممكن اساعد فيه، مثلا مش عارف جبنا الدولاب الفلاني فتعالى نركب الدولاب الفلاني، جبت مش عارف ايه تعالى مثلا نحطه في المكان الفلاني، لكن الفكر كله والدماغ كلها هي الصراحة مراتي. وده يمكن حاجة الصراحة مريحاني كتير، يعني ما بقعدش افكر خالص في اي حاجة ليها علاقة في البيت. يمكن هي بتقعد تسألني ايه رأيك في مش عارف ايه، ايه رأيك في مش عارف ايه، انا ممكن اقول رأيي، بس في الاخر رأيي ما حدش بياخد بيه، فهي بتعمل اللي هي عايزاه يعني. بس عشان اكون صريح، هي ما شاء الله اصلا عندها معرفة بموضوع الديكور والكلام ده كله، فانا كده كده باثق اصلا في رأيها. مش بس هي بتصمم الديكور، لا هي كمان بتعمل بعض الحاجات بايدها. ان شاء الله النهارده في البلوج هحاول اوريكم بعض الحاجات دي. في نفس الوقت بتحاول تستغل، يعني ممكن تشتري حاجات رخيصة مع بعض، ولما تحطهم جنب بعض يعملوا في الاخر حاجة شكلها حلو. ف يعني الموضوع فيه توفير برضو، واحيانا فيه صرف. بس مشكلتي الوحيده مع الموضوع ده كله ان البيت دايما بيتغير، يعني مفيش اسبوعين ثلاثه بتلاقي الحاجه الفلانيه بقت في المكان الفلاني، مش عارف دي بقت عامله ازاي. فالصراحه من كتر التغيير انا بقيت يعني ما بركزش، يعني ما بقيتش اصلا عارف ده كان فين الاسبوع اللي فات وده كان فين الاسبوع اللي جاي، فالعمليه بتبقى يعني رخمه. ويمكن من هنا اكتشفت ان ده شغفها، ودي الحاجه اللي هي بتبدع فيها. كنت احيانا بقعد اقول لها يعني انت ليه ما دخلتيش تدرسي حاجه ليها علاقه بالديكور والحاجات المنزليه، لان هي ما شاء الله عندها موهبه في الموضوع ده. وانا مؤمن بحته ان انت لو عندك موهبه وعارف ايه الموهبه دي، طورها ونميها واشتغل عليها، وفي يوم من الايام اعملها وخد عليها فلوس. لازم. كل غرفة في البيت تحس ان هي بتحكي قصة او بتتكلم عن الشخص اللي هو عايش فيها. يعني مثلا غرفة حنين، كل حاجة بينك، عرايس، دباديب مش عارف ايه، هالو كيتي، الحاجات دي كلها. حنين مثلا بتحب الارانب، فتلاقي كل حاجة في الأوضة عندها ليها علاقة بالارانب. يعني مثلا هنا عندها بوستر لأرنب، اللعب بتاعتها كلها ارانب، دباديب ارانب، مخدة على شكل ارنب. هو لو على حنين هي نفسها الصراحة تجيب ارنب وتربيه في البيت، فانا بقعد اقول لها حنين احنا بناكل ارانب في مصر، يعني لو جبتيه ممكن اكله. فده بيخلي الاولاد يرتبطوا شويه باوضه النوم بتاعتهم. يعني مثلا حنين تلاقيها مره واحده كده انا رايح اقعد في اوضه النوم ومحدش يخش عليا، تيجي تقفل الباب عليها تلاقيها بقى ايه قاعده بتلعب بالعرايس، مش عارف ايه بتعمل ايه يعني كده مع نفسها. نفس الكلام برضو مع يوسف، تلاقينا يقول انا رايح اوضتي العب في اوضتي. فحته ان انت كل واحد يقضي وقت في اوضته ده يعني احنا الصراحه بنحبها. والدول هاوس ده او بيت العرايس كانت مامتها هي اللي عاملاه من الالف للياء، كانت شارياه يعني قطع، وقعدت بقى وحنين كانت لسه صغيره قعدت تركبه لها وتعمل لها كل الكلام ده كله. بص تحس ان هو بيت كامل للعرايس، عالم تاني. غرفة ايان هي المكان الوحيد في البيت، لا هو مش المكان الوحيد، لان انا المكتب بتاعي برضو بيبقى متبهدل. هو طبعا متبهدل زي ما انتم شايفين كده، بس في السيكونس اللي انتم شفتوها الدنيا تبقى متظبطه. يعني طبعا شاب وكده، فعنده حتة بقى ان هو يعني بهدل وارمي وبتاع. طبعا احنا كل فترة بنقول له يا ابني اعمل، يا ابني نظم، يا ابني مش عارف ايه.
بس طبيعي يعني السن ده انت بتبقى الحياة لعب وتهريج وفن، فانت ما بتبقاش عندك حته بقى ان يا عم سيبني بقى اعمل اللي انا عايزه بقى، حرام عليك تقعد تقول لي برتب واعمل وبتاع. بس هو الصراحه بيرتب، يعني لما بتقول له رتب بيرتب. نفس الكلام برضو مع حنين ويوسف، اه بتقعد تقاوح معاهم شويه، بس يعني الحمد لله كلهم بيلتزموا بموضوع الترتيب ده. غرفه ايان برضو بتحتفظ زي اي غرفه تانية، بتحتفظ بالحاجات اللي هو بيحبها. يعني مثلا تلاقي قطع ادفنتشر تايم لان هو بيحب الكرتون بتاع ادفنتشر تايم ده، شخصيه ستار وورز، مش عارف، يعني كده انت فاهم، كل حاجة ليها علاقة بالحاجات اللي هو بيحبها بتجمعها مع بعض في مكان واحد، فهو يحس ان هو المكان ده بتاعه. بس في نفس الوقت احنا بنحاول ان هو مثلا لو انت بتحب حاجة معينة ما نملاش الأوضة كلها بالحاجة دي. يعني انت مثلا لو بتحب شخصية معينة او كرتون معين، ما تركزش ان ابنك الغرفة بتاعته كلها تبقى الشخصية دي، لان الشخصيات دي بتتغير مع الوقت. يعني اكيد ابنك بيكبر ودماغه بتتغير، فالشخصيات دي بتتغير، فبيبقى عنده حاجات مختلفة، فحط له حاجة من كل حاجة هو بيحبها. بس الدنيا بقى هنا محتاجة ترتب. غرفة يوسف برضو تحس ان هي قريبة من غرفة ايان في الستايل، بس يعني في نفس الوقت الحاجات اللي جواها بتعيشك في دور طفل عنده 4 سنين. واحد هيقول لي ليه يوسف عنده سرير بدورين؟ السرير ده احيانا هو وايان بيشاركوا فيه، لما مثلا يبقى عندنا ضيوف حد من اهل مراتي يجي فبياخد غرفة ايان، وايان بيجي ينام هنا مع يوسف. او مثلا ممكن حد من اهلي لو جه من مصر بياخدوا الغرفة التانية بتاعت ايان، وايان ويوسف بيتعايشوا هنا. كل الشغل اللي على الحيطة ده، يعني الحاجات اللي على الحيطة دي كلها مراتي هي اللي عاملاها بايديها، والرسومات اللي على الحته دي هي اللي عاملاها برضو. هي بيني وبينكم هي اللي عامله كل حاجه يعني في الغرفه، بس يعني في حاجات هي بتعملها بايديها وفي حاجات هي بتشتريها. الحته اللي احنا فيها دي هي مش غرفه، هي مكان فاضي ما بين الغرفه بتاعتنا والغرفه بتاعت يوسف. لما نقلنا في البيت ده كانت الناس اللي كانوا قبلينا كانوا مستخدمينها كغرفه العاب، كانوا حاطين هنا ترابيزه بلياردو وكانوا بيستخدموها للاستخدام ده بس، لان هي الصراحه مساحه يعني ما تحس ان هي ما تعرفش تحط فيها ايه. فلما احنا جينا عملناها بلاي روم للاولاد، كان كل الالعاب هنا وكانوا يجوا يقعدوا يلعبوا وبتاع. بعد كده مراتي حبت ان هي يبقى عندها مكتب صغير ليها بعد ما دخلت الجامعه، فعملت بقى المكتب بتاعها هنا وحطت الشغل بتاعها هنا. في نفس الوقت برضو بنخزن فيها حاجات، يعني مثلا هنا المكنسة، المكوة، الكلام ده كله. معلش انا اسف. طيب الغرفة بتاعتنا مفيش حاجة كتيرة هتكلم عليها فيها، ولكن في حاجة واحدة بس مهمة قوي لازم نتكلم عليها، هي الدولاب ده. الدولاب ده عامل مشاكل كتير الصراحة. يعني مراتي مش موافقة على الموضوع ده، انا اللي قلت لها انا عايز الدولاب بتاعي يبقى مفتوح كده، ما فيهوش اي حاجة، احط بس الحاجة وما اقفلوش، لان انا راجل زي اي راجل ما بيحبش يقفل بيبان وراه. يعني انا عندي مثلا الدولاب التاني ده بفتحه وبسيب الباب مفتوحة وعادي وبكمل حياتي وعيش حياتي عادي، فهي بتتضايق من الموضوع ان انا اسيب الباب مفتوح. فقلت لها بصي ده الدولاب ده زي الفل كده من غير باب، انا عاجبني كده وشكله حلو، لان انا شفته في ايكيا كان عامل كده فعجبني الموضوع ده. لكن هي طبعا عشان الحس الفني بتقولي لا لازم يبقى زي الدولاب ده، في مرايات من بره عشان يبقى ماشي مع الاوضه. واحنا لحد دلوقتي طبعا كل يوم بنتخانق على الموضوع ده، هي عايزه تحط بيبان وانا عايزه يفضل زي ما هو كده. فتفتكروا مين هينتصر؟ والله لحد دلوقتي انا منتصر، بس يعني ما اقدرش اوعدكم ان الانتصار ده هيستمر. ده لون الراديتر العادي بيبقى لونه كريمي كده طبيعي زي ما بيجي من الشركه. فطبعا احنا مثلا هنا عندنا هي عايزه تلون الراديتر ده عشان يمشي مع الحيطه، فجابت سبراي اسود، ودلوقتي هي بتسبراي الراديتر ده بحيث انه يبقى لونه متماشي مع الحيطه. هبقى اوريه لكم بعد ما يخلص. ده الشكل النهائي للدفايه بعد ما مراتي لونتها باللون الاسود عشان تمشي مع الحيطه. في برضو حاجه مهمه نسأل عليها، ان السبراي اللي هي بتستخدمه سبراي ضد الهيت، يعني ضد الحراره، لان الدفايه دي لو انت حطيت عليها لون عادي
او سبراي عادي غالبا مع السخونيه هيسيح، فلازم تخلي بالك ان انت تجيب سبراي ضد الميه، ضد النار، ضد الحشره والصرصار. في حاجه عايز اوريها لكم في الحمام، يعني انا مش عايز اوريكم الحمام بس عايز اوريكم حاجه واحده بس في الحمام، الا وهي الارضيه دي. الارضيه دي لسه جديده بقالها حوالي اسبوعين 3. الارضيه دي قبل كده كان شكلها مختلف، هحط لكم صوره قبل وبعد. هي في الاول كانت مقلقه بتقول لي انا مش هقدر اعملها، حاسه ان انا مش هتطلع حلوه مش عارف ايه، وانا الصراحه قعدت اقول لها لا اعمل ايه هتطلع جامده. فعلا عملتها وطلعت حاجه قويه. من الافكار البسيطه جدا اللي هي عملتها ومش مكلفه خالص، هي فكره ان انت تقص النور ده. بمعنى ايه؟ بمعنى ان اللمض دي لما احنا اشتريناها كانت بتنزل لحد هنا كده، فهي طويله شويه، الستايل بتاعها طويل، فهي عشان تطلعها فوق وتبقى شكلها مختلف جابت البتاع ده اللي هو الايه بقى، والله الواحد نسي العربي. خرطوم او حاجه بلاستيك كده، مش عارف جابتها منين الصراحه، يعني هتلاقيها في البيت عندك في اي حته، وقصتها وعملتها بالشكل ده ولفت عليها اللمض بقى شكلها النهائي كده زي ما انتم شايفين. فحاجه بسيطه مش مكلفه بس يعني ايه، تدي شكل حلو. من الحاجات برضو اللي هي بتحب تعملها اللي هي شغل الصبغه، يعني هي بتصبغ حاجات كتير. الكنبه دي مثلا كان لونها اصلا ابيض، بس طبعا انت عشان عندك عيال ما ينفعش تبقى عندك حاجه بيضه او كنبه بيضه، فالفرش ده هي اللي صبغاه اللون الاسود ده. طبعا فرق مع الاولاد لان طول النهار هم بيتنططوا واحيانا بياكلوا هنا، مع ان ممنوع الاكل هنا، بس طبعا يوسف وحنين انتوا عارفين يعني ما ينفعش ابيض معاهم خالص. بس كده، دي كانت جولة سريعة في البيت للناس اللي كانت حابة بتسأل عن الانتريور ديزاين وكانت عايزة تاخد جولة وتعرف اكتر عن البيت. يا رب يكون الفلوج ده عجبكم، وزي ما انتم شايفين التلج بدأ ينزل، ممكن تكونوا شفتوها في بعض السيكونسز، يعني حبة فوق وحبة تحت، مش جامد قوي يعني. فممكن الفلوجز اللي جاية تبقى مغطاة بالثلج. بصوا كده الارض بدأت تحنكش، فيعني مش قوي، يعني نص نص. الصراحه من الحاجات اللي انا بفخر بيها جدا هي الشغل اللي بتعمله مراتي في البيت. يمكن انا مش سهل ان انا اقول كلام لحد قدامه كده، يعني اقعد اتكلم عن حد واقول له انت كذا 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 كذا، فيمكن الفيديو ده بالنسبه لها فيديو انا بقول لها فيه شكرا على اللي انت بتعمليه في البيت. الصراحه حتى ان كنت انا شخص ما بفهمش قوي في الانتيريور ديزاين، بس حاسس ان انت بتعملي حاجه حلوه يعني ما شاء الله. كيب ات اب، بس يعني ايه، كفايه مش كل اسبوع نغير الدنيا عشان هي كده حلوه زي الفل خلاص بقى يعني ايه. بس حاجه كمان، هي عامله انستجرام للناس اللي بتتابع انتيريور ديزاين والحاجات المنزليه والكلام ده كله، الستات اللي عايز تعرف ازاي تعمل الديكور في البيت والكلام ده كله، هي عامله صفحه على انستجرام بتدي فيه تيبس وحاجات كده، ففي بوستات هي بتعملها دي اي واي، الحاجات اللي هي بتعملها بايدها، الديزاين ده بيتعمل ازاي، الديزاين ده بيتعمل ازاي. فممكن تخشوا تتابعوا الانستجرام ده، هسيبه في الديسكريبشن، ويمكن ان شاء الله في يوم من الايام ده يبقى الشغل بتاعها والحاجه اللي هي تعملها. فانا بعتذر ان الفلوج ده غالبا نزل متاخر، بس ان شاء الله اللي جاي مش هينزل متاخر. احنا بدانا الدراسه وبتاع، فالدنيا بدات ان هي بقى ايه، نظبط بس الجدول وكده والدنيا تظبط ان شاء الله. واشوفكم ان شاء الله الجمعه اللي جايه. السلام عليكم. طيب دي الرسمه اللي احنا اشتريناها النهارده، والمفروض ان احنا ان شاء الله نعلقها قريب جدا، بس محتاجين نجيب لها فريم. تفتكروا ايه هي دي؟ كايرو، القاهره. بصوا بقى هنا ايه، لو قربنا كده شويه، دي الشوارع اللي في القاهره كلها، القاهره الاسلاميه، شارع مش عارف البنهاوي، محطة قطار رمسيس، شارع احمد بدوي، يعني القاهرة كلها في الخريطة هنا. هيبقى شكلها ان شاء الله جامد في فريم، وغالبا هنعلقها في الليفينج روم، فان شاء الله لما نعلقها هبقى اوريها لكم.